بعدين شو قصتكم لك يا جماعة؟ شو هالحقد وهالكمية الشماتة هيدي؟ شو بكون لك يا عمي؟ شو بكون لك؟ عم تتخيلوا لو هذا الشيء صار مع حدا من اهلكم مثلا، بيك او بيك، خيك او خيك، او حد، بتشمطوا فيهم هيك؟ العمى بقلكم، طولوا بالكم، تنفسوا، ما في شيء مثبت علينا الزلمة بعد. انا عندي بنت، okay بعرف، وتقبر قلبي يعني، الله يحميها ويحمي بنات العالم، بس sorry لما بنتي انا ب her will تحمل حالها وبتروح مع واحد غريب على الاوتيل، what is she expecting؟ هو راح جابها من دينتها يعني من بيت اهلها واخذها على الاوتيل واختصها، يعني شو قصتكم اللي عملوا؟ خلوا القانون الخرا هونيك يثبت ويفرجي الاثبات للعالم، okay خلص تكرم عينكم، انا بعمل له block للزلمه، بشيله من عندي. okay وانتم يلي بتحبوا هالقد اللتلته واكل الخرا، واللي فجأة بتقوموا انه انتم I'm against the rape وما بعرف، هلا بروا تطلعوا بحالكم بقرفكم بقى. بعد شوي رح تعملوا لي حالكم انتم منزلين من السما. عرفتوا كيف؟ ما عندكم اغلاط، angels، ما بحياتكم غلطتوا بحق حدا ولا عملتوا شيء. روح مدبرك يا عمي. اكثر عالم يلي بيحكوا اول اشخاص بيقوموا هن لا غلط وما بعرف شو، هن اكثر عالم هول اللي بيحكوا بهالطريقة وبيبلشوا، هن اكثر عالم غلطانين. فتشوا طلعوا حكون مزبوط، بتلاقوا اكثر عالم وسخين هن هول العالم.